السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أحلى أخوات في الدنيا، يا رب تكونوا بخير دايما يا رب. ويا رب كده أشوفكم أحلى ظباط إن شاء الله. اشتركوا في القناة حالا وفعلوا زر الجرس وتابعوا معايا كل جديد. حلقة النهاردة يا رجالة مؤهل الوالدين. في ناس كتير برضو بتسألني، طب هو الوالد مؤهل ضعيف، الوالدة مؤهلة ضعيف، كده أنا يعني أقدم ولا تنصحني ما أقدمش وأتعب نفسي؟ وناس كتير بتبقى محبطة كده، وناس بتبقى زعلانة إن الوالد والوالدة مؤهلاتهم ضعيفة، وناس كده مش قادره مش عارفه تاخد القرار ازاي. طب اقدم ولا ما اقدمش؟ بص يا غالي، صلي على النبي. مبدئيا كده، مبدئيا ربنا قادر على كل شيء، ربنا قادر على كل شيء. وانت ما اخترتش اهلك، ما اخترتش اهلك انت ان هم يبقوا. كفايه ان هم ربوك طبعا وخلوك كده راجل ملوي هدومك، سواء خريج ثانويه عامه او خريج كليه. تمام. كبروك، اوعى تستعار من حاجه زي كده. وطبعا كلنا عارفين ان احنا ما فيش حد فينا يقدر يستعار من حاجه زي كده. تمام. بس انا مش هتكلم في الفيديو ده عشان اعرفك قيمه الاهل والحاجات دي، لا طبعا انا هكلمك هل هو هيأثر مؤهل الوالدين في الكليه الحربيه او كليه الشرطه ولا مش هيأثر. بص، هو هيأثر في حاجه واحده بس، في الهيئه، في اخر حاجه ليك هيأثر في الهيئة. لكن في الاختبارات من أول اختبار ليك سواء في حربية سمات لحد الهيئة ما هيأثرش، سواء في شرطة من أول القدرات لحد الهيئة ما هيأثرش. هيأثر فين بقى؟ في الهيئة. عشان أبقى صريح معاك، ومش قوي والله، ما هيأثر التأثير اللي أنت متخيله. لا، هو بس بيبقى إيه، في أولوية، في أولوية. تمام. وكمان ما يأثرش بالنسبة للناس اللي جايبة مجموع حلو في الثانوية عامة ومقدمة من بعد الكلية وجايبة تقدير عالي في الكلية، فبالتالي دي بتعوض دي. فاهمني؟ وجاب مجموع حلو في الرياضي اللي هو طبعا اختبار الرياضي، وجاب مجموع حلو في السمات. وانا قلت كلمت قبل كده ان ده كله اسمه المجموع الاعتباري، الرياضي مع السمات مع مع سمات واحد وسمات اتنين. تمام. ده في شرطه ومع الرياضي. تمام. الحاجات دي كلها هتفرق. ماشي. واختبار مع مجموع الثانويه ومجموع الكليه. كذلك الامر في حربيه برضه هيفرق لما يكون المجموع الاعتباري بتاعك عالي. تمام. فبالتالي هتغطي على مؤهل الوالدين، مش هتفرق معاهم خالص. تمام. لان الشخص اهم حاجه، الشخص عندهم هم برضو على قد ما كده اهم حاجه الشخص. ماشي. ومثلا يعني حد مؤهل الوالده ضعيف متوسط دبلوم مثلا، والتانية والوالده بدون مؤهل مثلا. تمام. انا يعني انا كشخص قدمت، ابويا دبلوم صنايع والوالده بدون مؤهل. الناس كتير قالت لي انت مش هتنجح في اول اختبار هو قدرات بتاع شرطه، ومش هتنجح في اختبار السمات بتاع حربيه. والله الاتنين نجحت فيهم، والله الاتنين نجحت فيهم وعديت الاختبارات عادي، مفيش اي مشكله خالص. ليه يا جدعان؟ ربنا رايد ان انا انجح، ربنا رايد. تمام. وصلت هيئه في شرطه وعديت الطب في حربيه وما حصليش نصيب. هل ده بسبب مؤهل الوالدين؟ لا، مش بسبب مؤهل. مين قال؟ تمام. ممكن انا الرياضي بتاعي ضعيف، ممكن حاجه تانية ضعيفه ما تعرفش، ممكن مجموع الثانوي مع التقدير. فهو بيبقى فيه اولويه، في اولويه. والاجابه على السؤال بتاع مؤهل الوالدين هيفرق ولا مش هيفرق؟ لا يا صاحبي، مش هيفرق. هيفرق بس لو انت وصلت هيئه باذن الله. تمام. ومجموع الاعتباري ضعيف مع الرياضي ضعيف مع السمات ضعيف والحاجات دي كلها ضعيفه، فبالتالي طبعا هيأثر معاك. وهيبقى في اولويه لو حد مثلا اعلى منك شويه. تمام. واحد تاني معاه ابوه وامه برضه مؤهل ضعيف، بس بس معاهم اراضي ومعاهم عقارات ومعاهم، فدي بتشيل دي. السبب التاني اللي هو ليه بتشيل دي، لان برضه في ناس بتبقى مؤهلاتها ضعيفه والحاله الماديه بتاعتها بتبقى ضعيفه. تمام. فبالتالي ما انت مش قادر انك انت تدخل كليه الشرطه، او بمعنى صح انت ما يحقش ليك الدخول في كليه الشرطه او الكليه الحربيه. تمام. لكن برضه دي بتشيلها مع المجموع الاعتباري بتاعك. المجموع الاعتباري ده تحطه رقم واحد في دماغك. اللي هو ايه المجموع الاعتباري؟ هقوله لك تاني. السمات. تمام. عندك انت الرياضي، الثانويه العامه، الكليه، التقدير بتاعك. تمام. دي كلها اسمها مجموع الاعتباري. تمام. ده يا جماعه حلقه النهارده. انا مش بحب اطول في الفيديوهات، انا من النوع اللي هو بحب اختصر لك واجيب لك الافاده. تمام. انا ممكن اتكلمك في الموضوع على فيديوهين عشان ما تملش مني. تمام. فكده انا خلصت حلقه النهارده. اتمنى من ربنا تعمل اشتراك ولايك وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. تحياتي ليكم، بالتوفيق يا احلى ظباط باذن الله. سلام.